السلام عليكم ورحمة الله. واخيرا غادي نرجعوا وغادي نهضروا على الوفا كاش، الصديقة ديالنا الوفا كاش، محبوبة الجماهير وفا كاش. غادي نهضروا عليها وغادي نهضروا على واحد القضية اللي هي مهمة بزاف، هي حساب بخير. هاد حساب بخير راه قال لك هو الاول في السوق المغربية، هو ارخص حساب كما كيقولوا هنايا. انتم المهم راني قريت انا هنايا هادشي بالفرنسي. قال لك اسيدي هذا الحساب هذا يلاه كيكلف 6 درهم فاصلة 50 للشهر، هو ارخص حساب بنكي في المغرب، وتقدر تفتح هذا الحساب بكل سهولة، وغادي يعطيك واحد ال carnet. هذاك ال carnet من خلاله غادي تقدر دير جميع العمليات البنكية. هذه هي الامتيازات اللي كاينه في هذا الحساب ديال بخير. المهم راني قريت بزاف الامتيازات اللي كاينه فيه، وانا اللي عجبني فيه هي انه هو ارخص حساب بنكي في المغرب. غادي يعطيوك carte guichet غادي تستعملها في ال guichet ديال التجاري وفا بانك باش ما يقطعوا لك والو، حيت ال guichet ديال التجاري وفا بانك هو ال guichet ديال وفا كاش. كاين بزاف ديال الاخوان كيقول لك اودي وفا كاش ما عندهاش ال guichet. لا لا الاخوان، ال guichet ديال وفا كاش هو ديال التجاري وفا بانك، وهاد القضية انا مأكد منها 100% وخدامه، والناس كلهم كيديروا هاد العمليات هادي بكل سهولة من خلال ال guichet ديال التجاري وفا بانك. غتقدر تستعمل la carte ديال بخير ديال وفا كاش. المهم هاد الحاجة اللي عجبتني فيها هي ان تقدر تحول الفلوس مثلا لشي واحد كيجيك شي حاجة، مثلا ولدك ولا بنتك ولا الزوجة ديالك، الا كان عندها هذا الحساب بخير غادي تحول ليه الفلوس في الحساب ديالو فيما كان في المغرب. يلا غيقطعوا لك تقريبا شي 6 دراهم على ما كنظن، شي 6 دراهم اللي كيقطعوا. المهم راه رخيصة الا جيت تقارنها مع 740 راه رخيصة بزاف. هذه هي l'avantage اللي كاين في هذا وفا كاش. هذا الحساب بخير ما عمرني هضرت عليه، اليوم جات الفرصة باش نهضر عليه. المهم راني قريت هنايا كلشي هاد الكتابة اللي كاينه هنايا بالفرنسيه قريتها وفهمت كلشي، يعني هاد الشيء اللي كاين هنايا. المهم هاد الحساب هذا راه مزيان صراحة، مزيان، خصوصا الناس اللي باغيين يقتصدوا، الناس اللي باغيين يقتصدوا هذا حساب مخير مخير مخير. يلا الاخوان هادشي اللي عندنا اليوم. الا عندكم شي اسئلة ديروها لينا في التعليقات الاخوان، ما تنساوش ديروا like، الاشتراك وتفعيل زر الجرس. الى اللقاء.